الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان ولا والحمد والعصب والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار. فبأي آمنت بالله صدق الله العظيم. رب سلم على رسول الله. رب سلم على رسول الله. مرحبا مرحبا رسول الله. مرحبا رسول الله. هيا غدادا غدا ظهور السلام. هيا غدادا غدا ظهور السلام. صوت القلب صوت سلام. صوت القلب صوت سلام. صوت لا إله إلا الله. صوت لا إله إلا الله. محمد يا رسول الله.